كيفاتك الكلام؟ قول سمعت. ملف الإرهاب في تونس ما يفرق حتى شيء على الخصوصية متاع الثقافة التونسية الأصيلة. صحفة البلابي زيدها اللي تحب خلطها وبالاختار كان فهمت حاجة إنها المحصلة في النهاية. الكثير من الغازات السامة خارجة من متنفس وحيد. بعد الحديث الطويل على الأمن الموازي ملف ذهب مع الريح، وبعد حديث طويل على تورط جزء كبير من خريجي دفعة 2011 متاع العفو العام في أعمال إرهابية كيما الروحية وبير علي بن خليفة، يجي الحديث على الوحدة الوطنية لمكافحة الإرهاب بالجرجاني وقضايا التعذيب في استنطاق المتهمين في قضايا الإرهاب. نتذكروا أن رئيس المرصد التونسي لاستقلال القضاء أحمد الرحموني كان صرح في برنامج اليوم الثامن بتاريخ 8 أكتوبر 2015 في خصوص المتهمين في قضية باردو الإرهابية بما يلي: المأمورية سلمت إلى وحدة الحرس الوطني بالعوينة، ووقع إعادة الأبحاث وألقي القبض على المجموعة، وهذا هو الذي أبشر به على الأقل الناس في أن ألقي القبض على المجموعة الحقيقية. أطلق سراح أمين القبلي ومن معه والذي أدانه وزير الداخلية في ندوة صحفية. قضية باردو ثبت أن فرقة الجرجاني تتعاطت مع هذا الملف بممارسات منافية للحرمة الجسدية للمتهمين وتعمدت المغالطة والتدليس. البارح أحمد الرحموني كان حاضر مرة أخرى في برنامج اليوم الثامن للحديث على نفس القضية، وبالذات فيما يخص فيديو تجسيد عملية إخفاء السلاح اللي تعديت في برنامج لاباس نهار السبت اللي فات، واللي بحث على أثرها المنشط متاع الحصة في العوينة وتوقف بسببها النقابي الأمني عصام الدردوري، ثم أصدرت في حقه بطاقة إيداع. أحمد الرحموني عاد وأكد الكلام اللي قالوا سابقا حول التعذيب والتدليس، ثم صرح باللي الفيديو اللي تعديت مركبة، مما تسبب في كلاش دار برشا البارح واليوم على الفيسبوك بينه وبين وزير التربية ناجي جلول اللي كان قاعد بجنبه في البلاتو. شخص لا سامحني انا مش في البلاتو قريب نمشيو للارهاب يقولوا سامحنا بربي بارك الله فيك غلطنا معاك. لا سامحني وضع الارهابي والمؤسسه الامنيه الاولاد قاعده تموت في الجبل والناس قاعده تموت. هذا قله حياه، هذا ما نقبلوش. سامحني قله حياه. لا سامحني ما تقولش قله حياه. قاعد تحط الارهابي قاعد تحط الارهابي والمؤسسه الامنيه. سامحني عايشه في حكومه تتوجه لي انا بالنظام. انت هو قليل الحياه. انت قليل الحياه. هذا متصل في الارهاب ما فيهاش مسخره معناها هذا عمليه مزايده. سامحني هذه عمليه مزايده. مانيش قابل هذه عمليه مزايده في الارهاب. انت عمليه مزايده بس الامنيه مع الارهاب. بعدها انسحب ناجي جلول من البلاتو، اما ما تخافوش خاطر رجع من بعد وحده وفرح بزميله في الكفاح صاحب المشروع المستقل عن الكوع محسن مرزوق. في الاثناء أحمد الرحموني تم سؤاله حول شنو اللي خلاه يتحدث على أنه الفيديو كانت مركبة. وهذا الذي كان دافع لفتح التتبع في هذا الخصوص، هو أنه هذا الفيديو هو عملية تشخيص تنقل محمد أمين القبلي إلى أحد جبال سجنان على إثر استنطاقاته وخامس استنطاق يتم له تحت التعذيب. وهذا اللي موجود. والمنطقة اسمعني، المنطقة هذه هي منطقة جبلية ذهب إليها القبلي، مش هذا حسب ما موجود وما كان دافع لفتح التتبع. لم يذهب إليها في إطار السلاح. وهذا هذا لا وجود. هذا لا وجود حسب هذه معلومات. أنا راني ما عنديش الملف. أنت توا تتوجه لي لا أنا عندي ملف. سيد احمد لماذا وقع ايقافهم؟ انت اتهمت، انت قلت هذا فيديو مركب. هذا مركب. هذا هو مركب. منين معناها هذه المعلومه؟ أنا هذه المعلومه هي التي كانت وراء فتح البحث التحقيق، وانا لا اريد ان اكشف اسرار التحقيق حتى وان كانت لي معلومات. واضح سيد احمد. لا وجود. كلام القاضي ما كانش مقنع للنائب مهدي بن غربية اللي تمسك حتى الآخر لحظة بأنه فما قضاة اليوم متساهلين مع الإرهاب. القضاء اليوم مش القضاء الكل، والقضاء الكل راهو احنا مفخرين بقضاءنا، مش القضاء الكل معناها يقولوا نتساءلوا القضاء، مش القضاء خايب الكل. اما فما قضاة وعديد القضاة تسالوا، فما تساهل وتسامح في معالجة قضايا الإرهاب. أنا قلت عندي عمر صوت نواب الشعب إنه ما يقال كل يوم إنه فما نواب، اسمعني عاد سيدي أحمد، إنه فما إرهابيين يتشدوا يتسيبوا، إنه فما إرهابيين
نائبين نعرفوهم ويتحالوا متداول راهو ما يطلعش على نائب في الشعب انه ياخذ الكلام المتداول. اسمعني الراي مهدي بن غربيه وما عاد هذا كلام متداول يقال دائما. ينجم القاضي احمد الرحموني يعترض عليه وقت اللي يتقال من طرف النقابات الامنيه ولا بعض السياسيين، اما يظهر لي الرحموني ما سمعش زميله احمد صواب اللي سمع الاسم وربي يجيب القسم. صواب كان حاضر معنا نهار 3 هوني في كلمه نساء وسالناه بصريح العباره هل انه اليوم في تونس الامن يشد والقضاء يسيب؟ انا قلت يا اخي انت تحكي على وقعات بعد اخي، مش حكيت لك انا على وقعات اسمها اخر واقعه اللي مات فيها محمد الخامس تقصد؟ محمد الخامس يا اخي مش قلت واش اللي كريتيكي شنو عبد من ريان وما شافش الكتب يقول له كتب غير تكفيريه وقتها بسم الله ولا ما نعرفهمش مش مختص الحق مختص القانون مش الدينيه دون فما القضاء فما ضالع قالها تكستو القضاء ضالع. وقبلها في الانترفيو سيد احمد الصواب سالناه برشا مرات حول اذا ما كان فما انتماءات ايديولوجيه واضحه لبعض القضاة. وقال لي امل هنا تعليق صغير حول الحادثه هذه بالذات الطفل اللي في اريانا اللي ما تشدش وكل هو وقع عدم الاحتفاظ به بتليفون في الليل. كلموا مساعد وكيل الجمهوريه قالوا له شدينا عنده كتب قال لهم الكتب كيفاش سيبوه. هكا صارت الحكايه يظهر. هو نتعاطاو مع ملف الارهاب بطريقه ساعات كما قالت امل صحفه البلابي مخلط كله في بعضه. لا نتفق على شيء انه الارهاب مدان ولا سبيل اليه، كلنا ضد الارهاب، كلنا نرفض الارهاب، لكن المساله ما فيهاش مساله رماديه كما يقول وزيرنا الجلول، هي فيما يتعلق بالحريات والحقوق والمبادئ لكل شخص حتى لو كان شيطان نفسه. جمله من الحقوق يضمنها له المبدأ، حقه في المحاكمة عادلة، حقه في حرمة جسدية حتى لو كان إرهابي. لهناك تقول إرهابي ما يسالش لا نضرب ونعمل له، تحكي بنفس المنطق نتاعو. اي ما حسين ماهوش هذا الموضوع المطروح. الموضوع هو القضاء. القضاء وقت اللي يخدم خدمته كما يلزم على اساس محاضر بحث كما يلزم يظل المساله هذه لن تكون مطروحه، خاطر هذه راهي قاعده تهز فينا الاثنيه اخرى نضربوه ولا متفاهمين نضربوا التعذيب. لا هاو جاوبك علاش مشينا كيكا، لانه الاشكاليه الكبيره بالنسبه للمنظومه الامنيه التونسيه هي ضعف الامكانيات وتقريبا غيابها. كيف ستثبت تهمه على شخص أنت لا تملك له تسجيل ولا دليل تقني، لا تملك إلا اعترافه؟ وفي القضاء المنظومة القضائية التونسية، وهذا نعتبره إيجابي جدا، أنه إذا المتهم وقف وبين أنه تعرض للتعذيب لانتزاع منه الأقوال يسقط القضية شكلا ومضمونا باعتبار أنه الانتزاح بالقوة. ما الملفات القضائية اللي تمشي للقضاء التونسي هي ملفات كلها مضمنة باعترافات شفهية، معناتها بحث تحقيق اعترف فلان بكذا وكذا. السيد في قاضي التحقيق اللي تعرضت للتعذيب، فالقانون يلزمه انه يلغي. لهنا تجي تلوم شخص انك بعث له ملف فارغ، القضاء يقول لك تجيني ملفات فارغه. كيفاش تحبني بملفات فارغه؟ بنمشي معك وكي خاطر انت قلت ملف هذا ارهابي يلزم نحاكمه. انا الحاكم بالبينه، والبينه على من ادعى. ايوه فما خطوره الشبهه حسين زاد لنا وقت القاضي يلقى انه اعترافات نزعت تحت التعذيب، ينجم هو من بعد يلغي شكلا ولكن يواصل التتبع. هذا ما هو صاير في بعض الحالات. هاو جابك لهنا. هذه الاشكاليه الثانيه اللي عندنا في القضاء التونسي، انه ماشي للاقصى في انه يحب يحافظ على المنظومه والفقه القضائي نتاعو، وقت انه الفقه والمنظومه لينه تنجم تتعامل معه وانت وفق القضاء. اذا جاك شخص بمعطيات في اعترافات فمعطيات انت تلقى معطيات، معناها معطيات مدققه صحيحه غيره، حتى لو انتزعت بالتعذيب تعيد فتح التحقيق، اعد فتحه من جديد وانت ما بطريقه اثبات. لهنا الاشكاليه قاعد يتعاطوا معنا بطريقه قالت القضاء لا من القضاء لا من القضاء لا من. هي منظومه كامله فيما يتعلق بمحاربه الارهاب. منظومتنا الامنيه والقضائيه فيها خلل. لهنا المعالجه تصير معالجه للمنظومه، مش نشدوا القضاء والله الامن يشدوا القضاء يسيب. لا التعالل بالدوسيات الفارغه انا مانيش موافقه عليه حسين. لا غالب لا فماش دوسي فارغ، فما تواصل التتبع وما فماش فقه قضاء يقول اغلاق الملف شكلا وبعد سايبه على روحه وانسى الدوسي. قلت لك لهنا هذا الخلل اللي زاد عنا في القضاء. مش خلل غلط فادح هذايا، ماهوش خلل. هذه هي الغلطه الاقصى. اي نحن نحبوا قضاء مستقل ما نحبوش قضاء مستقل. نتفقوا اذا نحبوا قضاء مستقل بعلاته وايجابياته، كما نحبوا الامن الجمهوري بايجابياته وسلبياته، كما نحبوا الديمقراطيه والحريه بايجابياتها وسلبياتها. راهو ما نجموش عرفت نفرزوا هذه تلينا هذه لا. دونك من حيث المبدا انا قلت لك كما هكا.
تفضل امل. بعد اتهامات احمد الرحموني المؤسسه الامنيه بتدليس الفيديو، ناجي جلول قالوا في الارهاب ما فماش منطقه رماديه، دونك كيفاش وفات العركه؟ لا العركه مش عركه، هو ناجي جلول مش وقت اللي قال اتهم بالمدرسه المؤسسه الامنيه، بدات الديسكسيون من الاول. احمد الرحموني يحكي على انه فيديو مدلسه مركبه وعلى انه الاعترافات انتزعت تحت التعذيب. ناجي جلول سمع مده 3 دقائق، تنرفز وقالوا انا مش، كنتوا تسمعوا، قالوا انا مش مستعد باش نقعد مع قاضي يتحدث بقلة حياء على المؤسسه الامنيه ويبيض في الارهاب. صار الكلاش، ناجي جلول يهز روحه، ما لطخش الميكرو اوريزمون، خرج من البلاتو، قعد، رجع من بعد وقت اخراج احمد الرحموني. الديسكسيون بعد صارت ما بين احمد الرحموني ومحمد بوغلاب الكرونيكور تاع ليميسيون والنائب مهدي بالغربي اللي كان موجود، واللي شدوا صحيح في تفسير اش معناها الفيديو مركبه. الحقيقه انا شخصيا التفسير اللي قدمه القاضي احمد الرحموني ما اقنعنيش. علاش ما اقنعنيش؟ على خاطر قعد يعاود ويحكي في نفس الحكايه نتاع التعذيب التدليس التعذيب التدليس، ما قالش علاش الفيديو مركبه. هو بالنسبه لي مادام فما تدليس دونك الفيديو مركبه تقنيا، ما حكاش مركبه تقنيا ولا اجبر على تجسيد العمليه. فما نيتي با كلير، ما جاوبش في الاخر. في اخر الاكستري كان تذكروا واش قال انا المعطيات اللي عندي موجوده في الملف، مش من حقي باش نقول المعطيات اللي موجوده في الملف، رغم اللي هو ضمنيا قال، مش ضمنيا، هو قال معطيات موجوده في الملف، قال كذا وكذا وكذا والفرقه متهمه بكذا. انا سؤالي هو اللي قعد من بعد لي بوين دانتروغاسيون اللي صاروا، كان عندك انت المعلومه حسين، قال المتهمين اللي وقع القبض عليهم في قضيه العمليه الارهابيه في باردو، اللي متهمين بالتنسيق وبالاعداد الى اخره، تسيبوا الكل بسبب هالتدليس والتعذيب، وتشدوا جماعه اخرين. اونتر جماعه الاخرين ما سمعنا عليهم حتى شيء. القضيه ما زالت مش ما عليهاش اجابات، ما نعرفوش اليوم ريالمون شكون اللي ارتكب العمليه الارهابيه في باردو. كيفاتك الكلام؟ قول سمعت. واصلوا امل. نمشيو للخارج. أيوة. بدلوا ساعه بساعه. التحوير الوزاري وتحضير الحكومه وتخضير الحكومه بلوتو بثلاثه من حزب الخضر الايكولوجي، ومنها الاجراءات الجديده اللي تخص الفلاحين ومرشح البي اس للانتخابات المقبله وتنقيح الدستور، وخاصه الفصل المتعلق بسحب الجنسيه واللي عمل ضجه كبيره، واللي الحق تقديمه للبرلمان استقاله وزيره العدل السابقه كريستيان توبيغا. هذه كانت مواضيع الحوار اللي دار البارح على قناه فرانس 2 العموميه الوطنيه نتاعهم وتيافان نسمه نتاعهم، بين رئيس الجمهوريه الفرنسويه فرانسوا هولاند والصحفي دافيد بوجاداس والصحفي جيل بولو. هولاند تسأل بعد الحديث على الطلاق بينه وبين فالس، خرجت إشاعة كبيرة تقول أنه تم طلاق بينه وبين مانويل فالس، هل يعتبر باللي الحكومة متاعه فاشلة وباللي لازم اليوم تبديل رئيس الحكومة؟ وجاوب بالطريقة هذه. Non, parce que ce gouvernement, il est cohérent. Il a une ligne, celle que j'ai fixée, non pas depuis Manuel Valls, qui anime cette équipe avec talent et autorité, mais depuis 2012. Cette ligne, c'est de prendre des décisions pour faire avancer le pays. Ce n'est pas toujours populaire quand il faut redresser les finances publiques, quand il faut améliorer la compétitivité, c'est-à-dire en fait ce qui permet à la France de tenir son rang, quand il faut prendre des choix ou faire des choix industriels. Mais cette ligne, je la tiens. كما بالضبط الباجي قائد السبسي وقت اللي تسأل في أكثر من مرة على ضرورة أو رغبته في تغيير الحبيب السيد، قال لا، عمري ماني باش نبدل الحبيب السيد. هولاند تسأل على موقفه من مواقف بعض الوزراء في حكومته اللي كانوا ضد قانون نزع الجنسية. Une secrétaire d'État entrée au gouvernement qui venait de se prononcer contre la réforme de la déchéance de la Constitution. On voit un ministre de l'économie, Emmanuel Macron, qui défie ouvertement vos positions, les positions du gouvernement sur les 35 heures ou sur la déchéance le jour même du débat. Est-ce qu'il va trop loin, Emmanuel Macron? Pour reprendre cette députée devenue ministre, moi je ne juge pas les personnes. Hélène Geoffroy, oui, Hélène Geoffroy, qui est une maire de Pau-en-Velin, qui est une très bonne élue. Elle ne fait pas le choix, elle en a le droit, elle est parlementaire. Allant au gouvernement, venant au gouvernement, elle respectera, bien sûr. رئيس ديمقراوي يقبل باش الوزراء نتاعو يتخالفوا معاه وقت اللي هو في نفس الوقت يتحدث على حكومه متناسقه. التناسق عند فرانسوا هولاند كي تناسق المعدنوس والعظم في البريكه. حول الشأن العربي والافريقي، هولاند مصر الحاحا باللي فرنسا تنتهج في اشد سياسه خارجيه في العالم. Faire en sorte que Bachar el-Assad quitte le pouvoir. Mais il prend la direction opposée. Et en ce moment, aidé par les Russes, il agit et massacre aussi une partie de son peuple, même si il
lutte aussi contre un certain nombre de terroristes. Mais je ne peux pas admettre ces choix. Donc il faut arriver à la négociation. Est-ce qu'on n'est pas impuissant? Non, la France n'est pas impuissante, elle est intervenue, elle intervient encore. Mais là, nous sommes devant une situation où il y a des risques très sérieux. Et donc je demande que les actions russes puissent s'arrêter, parce que nous avons aujourd'hui des milliers de personnes qui sont déplacées sous les bombardements. Et avec des conséquences, dont on n'a pas parlé ici. La question des réfugiés. Des milliers et des milliers de personnes qui pourraient quitter. Il y a 2 500 000 personnes qui sont en ce moment en Turquie. Et donc, il nous faut arriver à la négociation. Et la négociation, elle se fera pour un temps avec le régime, et puis ensuite, il doit y avoir des élections pour en terminer avec et ce régime et avec les terroristes. Le fait que Laurent Fabius, qui connaissait parfaitement ce dossier, ait quitté le gouvernement, remplacé par Jean-Marc Ayrault, c'est un problème, c'est un handicap? Laurent Fabius a fait du très bon travail. Radio Kelma.